الاجتماعية وقال يعيش في هذه القرية صياد ظالم قوي يخاف منه الناس والحيوانات والطيور جميعا. عرف صياد عن هذه الصداقة العربية بين الحيوانات كيف أخذ أرنب ودب. فكر صياد فنسب شبكة في طريق الأرنب وحفر حفرة عميقة في طريق الدب ثم اهتبى وراء شجرة كبيرة رأى الغراب هذه الملور على الشجرة فأكبر الدب والأرنب ولم يصل أحد منهم ذلك اليوم بجانب البركة. عيسى الصياد ورجع اجتمع الأرنب والدب والغراب يوم تعليم بكرة وحفروا في طريق الصياد حفرة عميقة وسطر الغراب حفرة بالأغصان والتراب. وقال الأرنب عند الشبكة كأنما هو وقافية ثم اهتبى الدب والغراب بجانب البركة. بعد قليل أسرع صياد لأحد الأرنب فجأة وقع صياد في حفرة وتهلس على اصطكاء من شيره حتى صارت حيوانات يعيشون في فرح وسرور. بعد 4 5 6 7 8 9 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألقي أمامكم في هذا اليوم المسرور عدة كلمات عن اللغة العربية. كما أن تعلمون أن في العالم لغات كثيرة ولكل منها ميزات مختصرة. لغة رسمية أكثر من 20 دولة وتقوم في هذا اليوم المسرور. صباح الخير أيها المعلمون الكرام وزملائي الأحبة. أريد أن ألقي إليكم خطبة صغيرة عن اللغة العربية. اليوم 18 شهر ديسمبر اليوم العالمي للغة العربية. اللغة العربية لغة الحلوة وهي من أقدم اللغات في العالم وهي لغات القرآن واللغة. أريد أن ألقي إليكم خطبة صغيرة للغة العربية. اليوم 18 من شهر ديسمبر اليوم العالمي للغة العربية. للغة العربية لغات حلوة وهي من أقدم للغة العربية. ഇന്ന് നമ്മളുടെ രണ്ടാമത്തെ അറബിയുടെ അസംബ്ലി ആയിരുന്നല്ലേ? നിങ്ങൾക്കൊക്കെ മനസ്സിലായതെല്ലാം എന്തുവാണെന്ന്? നിങ്ങളൊക്കെ അറബ് പഠിക്കുന്നവരല്ലേ? ഞങ്ങളൊക്കെ
പഠിച്ചില്ല, അതുകൊണ്ട് ഞങ്ങൾക്ക് ആർക്കും മനസ്സിലായില്ല. നിങ്ങൾ കുറേ പേര് പഠിച്ചിട്ടില്ലേ? എന്നാലും നല്ല രസം ഉണ്ടായിരുന്നു അസംബ്ലി കേൾക്കാനല്ലേ? അവർക്കൊരു വലിയ കയ്യടി കൊടുത്തേ. ഇന്നത്തെ ദിവസത്തിന് 2 പ്രത്യേകതകളുണ്ട്. എന്തൊക്കെയാണ്? أزهارا